السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ هانيين مهنيين؟ غادي نشارك معكم الطريقة ديالي باش كنحضر الكرداس. هنا عندي تقليه، هذه الحرشه اللي غسلتها مزيان وكررتها ونقيتها بحال هذا الشكل هذا، وعندي هنايا الريه حتى هي منقيه مقاده مغسوله مزيان، وعندي هنايا هذه المجبنه غادي نعمرها بالملحه وغادي نقلبها، وعندي هنايا هذه الشحمه. صافي هادشي اللي عندي. وعندي هنايا المصيرنات باش غادي نعقد هاد الكرداس هادو، هما هادو راه منقيين مغسولين مزيان مزيان مكرطين فيهم والو نقيين. صافي غادي ندير لهم بحال هكا الملحة مزيان. من الاحسن تاخذوا هاد الملحة هادي اللي تتكون حرشه، هادي ماشي الملحة الحية، هادي غير الملحة الحرشه، الملحة عادية وحرشه، الملحة البلدية اللي تنقول لها حنا. غادي ندير لهم الملحة مزيان لان كثر باش غادي ندخلهم الملح بحال هكا، وغادي نخلطهم صافي بهذا الشكل هذا. مازال غادي نعطرهم حتى يشربوا هذا الملح هذا مزيان صافي بحال هذا الشكل هذا. وغادي نزيد معاهم هذا قزبور حبوب مطحون، غادي نديرو بزايد. بالنسبة للكرداس كاين غير بزاف، هذا قزبور حبوب هو هذا الريحة ديالو جديد، راه ما كتبقاش الزفوريه نهائيا في الكرداس. بحال هكا غادي نحركهم مزيان حتى كيشربوا لي هاد الملحة والقزبور حبوب، راه كيجي واحد الريحة فيهم يا سلام. صافي بالنسبة لهاد المجبنه غادي نقلبها وغادي ندير ليها الملحة مزيان من هاد الجهة هادي. هذه هي الطريقة باش كنقلب المجبنه بحال هكا، كنخشي غير هذه خشبه كنخشيها في الوسط ديال هذا. شوفوا كيفاش كندير ليها، ها هي راه غير حطاها هنايا، ها هي بحال هكا، وغادي ندير لها بحال هكا، وغادي نبدا نجر بحال اللي كندخل ديك المجبنه لداخل. صافي وغادي ندخلها، راه ساهله دغيا غادي تقلبوها بهاد الطريقة هادي، ها هي بحال هكا، ها هي ها هي. هنايا راه قطعت هاد الجهة باش غادي نحيدها صافي. وهنا المجبنه ديالي راه مقلوبة، وهنا المجبنه ديالي راه مقلوبة صافي. هنا قطعتها، غادي نجر ديك المغرفه من الداخل صافي. ها هي المجبنه مغسوله مقاده مقلوبة. صافي البنات، هنا بعد ما شربتهم داك القزبور مزيان مزيان والملح، يعني دخل فيهم داك العطريه ديال الملحة فقط اللي درنا، والقزبور حبوب باش كيحيد لينا الزفوره. وحتى هاد التقليه هادي راه كتطلق كاع داك الماء اللي تيكون فيها، كتطلقو بديك الملحة، يعني كتولي بحال اللي جامعه راسها، وفي نفس الوقت بحال اللي حنا كنقولوا تكمر، يعني مجموع داك اللحم ما بقاش ديك التقليه اللي هي لاويه. صافي انا درتها في هاد الشبكة هادي، وغادي نخليها بحال هكا، وغادي نغطي عليها بالسلوفان، وغادي نخبيها في الثلاجة ولا غير في الكوزينة فين ما كان، يعني واخا يكون حتى الصدر ما تخافوش منها لان شربناها مزيان، رشيناها بالملحه بحال هكا. من الاحسن هاد الملحة الغليظة ما كتخليش نهائيا، وما تخافوش من الملحة البنات، راه الملح راه كيهبط لتحت ديك الدواره كلها، راه كتطلق الماء ولا التقليه هادي كتطلق ديك الماء اللي تيكون فيها اللي تيكون خايب، وداك الدم وداك كلشي داكشي كيمشي مع ديك الشبكة لتحت، وكتبقى لينا التقليه الفوق. صافي هنا غادي نغطيها بالسلوفان مزيان مزيان، وغادي نخليها حتى الغد ليه. ملي نسالي ليها نهار يومين قد ما خليتوها كتشرب داك القزبور وديك الملحة. بحال دابا الناس اللي تيكونوا كيسافروا في العيد راه يقدروا انهم يديروا هاد الطريقة هذه ويخليو الدواره ديالهم، من الاحسن يديروها في الثلاجة ويخليوها. شوف الشحمه كيف ولات، يعني راه الشحمه صافي تجمعات، ما بقاتش ديك الشحمه اللي تتكون رطبه ولا بحال هكا، غير بالملحه بمجرد يلا درناها ملي كتبات راه كتولي ديك التقليه كلها يعني صافي تجمعات، ما بقاش فيها داك الماء اللي تيكون الريحة ديال التقليه. راه داكشي باش تيجي الكرداس لذيذ وما تتكونش فيه الزفوريه. واخا غادي يكون الفيديو طويل البنات باش تستافدوا، لان هادشي هذا راه تيبغي الخاطر، اللي ما درتيش مزيان وقديتيه راه يقدر يجيك فيه ديك الريحة الخايبة، يقدر يجي فيه الدود وتضيع لك الدواره ديالك ما انت كليتيها خضرة، ما انت درتيها كرداس. فقط شوية ديال الصبر وشوية بنادم يتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر وما ينسانيش من الاعجاب، لان راه كنضربوا تماره في هادشي هذا. ماشي سهل انك توجد الفيديو وتوجد التصوير يد وحده. المهم هنايا غطيت البانيو بالسيلوفان كيف ما قلت لكم، غادي نخليه هكايا في الكوزينة حتى الغد ليه، عاد باش غادي نشرمل هذا ولا نعطرو مزيان هاد الكرداس هذا، وغادي تشوفوا معايا الطريقة كيفاش. تابعوا معايا الفيديو البنات. هنايا البنات بعد ما رطبت الكرداس ديالي، شوفوا الدواره راه جامدة ومقطره شاربه داك الملح هي والريه. صافي غادي نحيدهم. شوفوا داك الماء اللي تيكونوا طالقين هو هذا. صافي غادي نخليه حتى كيقطر وغادي نقلبو في هاد القصريه اللي غادي نخلط فيها. صافي هنا قلبتهم هنايا بصورة فيهم ديك الشبكة، راه شاربين القزبر حبوب والملحه. هادو هما الكرداس ديالي، هما هادو غادي ندير لهم العطريه ديالهم بحال هكا، شوية د الخرقوم، ها هي شوية البزار بحال اللي درت القديد كندير لهم، وغادي نزيدهم القزبر حبوب القديد بلا ما يعني تعكزوا انكم ديروا القزبر حبوب. غادي ندير سكنجبير، شوية د الزويته بلديه، ما غاديش ندير لهم هما الخل، فقط شوية البزار غير شوية صافي، والزيت. الخل ما غاديش نديرو باش على حسب هذه ما تحيدش ليها هادشي ديالها. صافي غادي نخلط كلشي مزيان وغادي نعقدهم بطريقة سهلة بزاف. صافي انا غادي نجمعهم كاملين حتى نقدهم بهذا الشكل هذا. غادي نزيدهم شوية ديال الملحة. صافي هنايا البنات بعد ما جمعت الكرداس بهذا الشكل هذا، كندير شوية ديال الريه مع شوية ديال الحرشه، اللي كيبغي الشحمه كيدير شوية ديال الشحمه. صافي كيلوي على هاد الحرشه هذه، كيقلبها ما كيديرهاش على هاد الوجه. يعني كنشرح غير البنات اللي ما كيعرفوش يقدر يبغيو يستافدوا من هذا الفيديو هذا. صافي هنايا غادي نشارك معكم وحيده. كناخذوا هذا هذيك التقليه الحرشه بحال هكا تتكون، كنديروا هاد الجهة الحرشه هي اللي تنحطوا عليها الريه، راه تتكون مرطبه راه شاده في راسها، كنلويوها مزيان بهذا الشكل هذا. نشوف شي حاجة نحط فيها التليفون. صافي بهذا الشكل هذا ها هي. صافي كناخذ هاد المصارن هادو، خليت واحد البصران هنايا، اويلي ما زاد فينا هو ماشي هذا. كناخذوه بحال هكا تنزيرو بحال هكا، ناخذو هذا تنزيرو عليه بحال هكا، ها هو تنزيرو عليه مزيان باش كيشد لينا. وكنلويو المصران ديالنا، كنجيو لهاد البلاصة هادي حدا الاخرى، تنخلي واحد المسافة وتنديرو بحال هكا تنلويو وحنا كنزيرو، ما تزيروش بالجهد باش ما يتقطعش لكم. صافي كتعقدو بحال هكا، كتمشيو للاخرى وكديروها. هاد الخيط راه تيكون طويل نتوما غاديين. صافي حتى كتعقدو 3 ولا 4 بحال هكا. صافي باش ملي كنجيو كنشروهم في السلك كنشروهم بحال هكا، باش ملي كنجيو نشروهم في الحبل تنشروهم بحال هكا هكا. هذا هو الكرداس ديالي، هذه المجبنه. صراحة انا ما عنديش مع المجبنه، غير قلت نكرمها بحال هكا، ما تعرفوا نقدر نعمرها باللحم والمساخن. وهذه الشحمه هذه الشحمه بحال اللي تتكون مع الهبيله، ولكن ماشي الهبيله، هذه غير داك المصران الغليظ تتكون فيه ديك الشحمه. كتلوحي واحد الطريف صغير غير باش كيدسم لينا شوية هاد الكرداس هذا، حيت انا درتهم بلا شحمه، ما كتعجبنيش الشحمه، فقط هاد شوية اللي خليت ديال الشحمه. وهذه المجبنه حتى هي غادي نقلبها مزيان، غادي نشرها على هكا مقلوبة حتى كتبدا كتنشف، عاد عاوتاني تنقلبها لهاد الجهة هادي. راه طايبه بالملحه والعطريه، وتقولوش فيهم ريحه التقليه مازال. صافي هادو هما الكرداس ديالي، هما هادو غادي نشرهم في السطح. صافي غادي نخليهم حتى كيشربوا واحد شوية عاد باش غادي نشرهم بحال القديد. ها هما البنات فاش نشرتهم. هنايا نشرتهم في حبل واحد. حاولوا انكم توسعوهم باش يلقاو فين تدخلهم الشمس. انا هنا راه محدهم يعني كيكرموا، وحتى بحال اللي كيقلال القياس ديالهم ولا كيقلالو. صافي كنحي نجرهم وكنقادهم دوك المقابط، وصافي حتى كيكرموا كنجمعهم.